الأعزاء، وأهلا بكم إلى تبني الحياة الجديدة وكنيسة الحلم. من كل أنحاء العالم أرحب بكم بمحبة يسوع المسيح. اليوم سوف يفعل الله الكثير في حياتكم جميعا، أنتم الذين تؤمنون. سوف يشفيكم وسيمنحكم اختراقات وسوف يمنحكم الاسترداد. إن خسرتم أي شيء في حياتكم سوف تستردونه اليوم. اليوم هو يومكم. ومعي اليوم ضيف مميز جدا، جوردن روبرتسون، وهو المدير التنفيذي لمحطة البث المسيحية ومضيف برنامج 700 كلوب. وما يحمله لنا اليوم هو شهادة مذهلة عن الشفاء، وأنا أعلم أثناء هذه الشهادة أن الله سيشفيكم أنتم أثناء هذا البرنامج الآن. من الرائع أن أكون معكم. شكرا جزيلا لانضمامك إلي اليوم. هذا يسرني أيضا. ذهبت إلى الفلبين طيلة 5 سنوات، وهناك حلمت بذهاب الفلبينيين إلى الحقل الإرسالي، وقد حلمت بالكثير. هذا ليس بالأمر الذي أحلم به عادة. أنا لا أحلم عادة عن الفلبينيين، وأردت تأكيدا لدعوتي. سأمنحكم آية من حزقيال: لم أدعكم إلى أمة بلسان أجنبي، ولو فعلت لكانوا صدقوكم بالتأكيد. أخذت تلك الآية بشكل معاكس، أنه إن دعاني إلى أمة بلسان أجنبي فسيسمعونني، ولم أكن أعرف أن الجزء من دعوتي كان سيحقق الحالتين، أنها كانت للأمم لكن أيضا للذين يتكلمون اللغة الإنجليزية. قاد هذا إلى بدء مركز الإرساليات الآسيوية. انظروا بين الأمم وأبصروا لأني عامل عملا في أيامكم لا تصدقون به. ثم أتى نبي إلى المدينة وقال يفترض بك أن تكون على التلفاز. من المذهل كيف تستطيعون أن تخدموا الله وتتمردوا في الوقت عينه. لذا سأذهب وأبدأ بمركز تدريب للإرساليات، لكنني لا أريد أي علاقة بالتلفاز. وكان هذا لسان حالي. فلنذهب إلى الإرساليات الحدودية. فالتقطت الملاريا الدماغية في مخيم للاجئين في تايلاندا، وأمضيت أوقاتا مثيرة. وأتى بالهامند إلى الفلبين. كنت في مينداناو في المنطقة الإسلامية من الفلبين، أحاول أن أطلق مركز تدريب للإرساليات الإسلامية هناك. وعدت بعدها وأردت أن أسمع بالهامند، فقدت إلى هناك من المطار، وكنت أرتدي قميصا منسوجا خارجا للتو من الحقل وبحاجة ماسة لحمام. لكن الاجتماع كان قد بدأ، فدخلت إلى هناك على أي حال وحاولت أن أختبئ في الخلف. وكان المكان مليئا بالناس، 2500 فلبيني. وبدأ بيل بعظته. بعد 10 دقائق أوقف كل شيء تماما، أشار بإصبعه: أنت صاحب الشعر الرملي اللون في الخلف. كنت وسط هذا الحشد من الفلبينيين الذين ينظرون إلى ناحيتين وأنا هناك. فناداني وقال لي: الله يريد أن تعرف أن وجهك وصوتك سيظهران حول العالم أجمع عبر التلفاز. بعد أسبوعين من تلك الكلمة تقدم إلي ابن أحد أكبر الشبكات التلفزيونية في الفلبين وقال لي: يا جوردن، لكي تكون ناجحا فعلا ها هنا ينبغي أن تبدأ نسخة من نادي 700 في مانيلا، وينبغي أن تكون أحد المضيفين. لذا قلت: حسنا يا الله. سأكف عن الهرب من التلفاز. هل ربطت الأمر مع النبوة التي نلتها عن عمر 5 كلا، أنا سنوات؟ لم أربط جميع النقاط حتى وقت متأخر. من ثم تعرفون كيف ينفذ الله خططه ويجري مقاصده. أتعلمون ما استوعبت في عمق قلبي؟ هو أنكم قد تتخلون عن خطتكم، قد تتخلون عن خطة الله لكم، لكن الله لا يتخلى عنها. واو. هو لا يتخلى عن خطته. هو أمين. هو يحرص على تحقيقها. عندما كنا غير أمناء يبقى أمينا، لا يستطيع أن ينكر نفسه، سيحرص على تنفيذها. آمين. هذا أمر أكيد. بدأت هذه الخدمة التلفزيونية ثم حلمت حلما كان آخر، ذلك فعليا قبل أن أستقيل من المحاماة. كنت لا أزال يحدث أن تمروا بلحظات القرار هذه وتكتشفون أنكم تتقلقلون. وقد راودني حلم، وفي الحلم رأيت أشخاصا آسيويين وأنا مع يسوع. أعرف أنها نهاية الأزمنة وأن نكون في محضره أمر مذهل تماما. لكن
راودني شك كما لو أن هناك خطأ ما، مم. وسمعت ضجة خلفي فالتفت ووجدت هناك هوة سوداء عميقة بيني وبين يسوع. كنت أعرف أن يسوع كان هناك، وعوضا أن يكون فوق كتفي الأيمن كان فوق كتفي الأيسر، وكان هناك صف طويل من الناس جميعهم آسيويين ومعظمهم من جنوب آسيا، وكانوا يتقدمون إلى منطقة صخرية، كل واحد منهم جميعهم في صف واحد، وإذ يصلون إلى أعلى نقطة يشيرون إلي ويقولون: لو كنت أتيت لكنت آمنت. من ثم كانوا يستديرون ويسيرون عائدين إلى الظلام، وكل واحد يقول: لو كنت أتيت لكنت آمنت. وكنت قد خرجت من لقاء مع يسوع قال لي فيه: لو لم يؤمن أحد غيرك لكنت أتيت فقط من أجلك. وها أنا أتقلقل، هل أذهب؟ هل أقوم بهذه القفزة فعليا وأذهب؟ وهو يريني جميع الناس الذين سيتأثرون. من ثم الخوف آنذاك أسرني كليا. لا أريد أبدا أن أمضي الأبدية عالما أنه هناك أناس لم يقدروا أن يكونوا في السماء لأنني لم أذهب. نعم. هذا كان رهيبا. هناك بعض الآيات وبولس يذكرها، يتكلم حزقيال عن الحراس على الأبواب ويستخدم عبارة محددة: ليس دمهم على يدي. وإن تم تحديدكم على أنكم حراس على الأبواب ولم تبوقوا بالبوق إن لم توصلوا الرسالة كما يفترض بالحارس أن يوصلها، فالناس الذين لم تحذرهم فدمهم على أيديكم. وقد حلمت بذلك، بالتأكيد رأيت صلاح الله وحسمه. هناك دينونة، لا تريدون أن تكونوا في ذلك المركز لتقولوا: هذا صف طويل كان أكثر مما أمكنني أن أعده. هو ذا صف طويل من الناس الذين سينفصلون عن الله طيلة الأبدية. واستيقظت من ذلك الحلم ويدكني عرق بارد. كان له تأثير بالتأكيد، هذا سرع من استقالتي. إذا كنت تقوم بكل تلك الأمور، وهل في وسط جميع تلك الأمور أو في الفلبين حين قال لك الله: أريد أن أشفي الجميع في هذا الاجتماع، أم في الهند؟ كان ذلك في الهند. بدأنا في شهر تشرين الثاني سنة 1994. أول مجموعة من المتدربين بدأت في كانون الثاني 95. كانت رحلة تدريب طولها شهر. لم نمكث في فنادق، لديهم ما يسمونه بيوت ضيافة، وحدثت شتى أنواع الأمور المذهلة التي تفوق الطبيعة: إظهارات النهضة، كل ذلك الحماس وحضور ملموس، لكن لا أحد كان ينال الشفاء. وذلك كان بسببي. لم أرد أن أكون خادم شفاء. في نهاية الأمر عدت إلى رجه مندرين، كنيسة صغيرة فيها حوالي 75 شخصا، وكنت على وشك أن أتكلم من جديد عندما تكلم إلي هذا الصوت الخافت الهادئ: أريد أن أشفي المرضى اليوم. وأول ردة فعل كانت: كلا، لن تفعل. أنا محام، أنا لا أشفي بالإيمان. هو لم يكن ببساطة أمرا أردته في هذه المرحلة من حياتي. كنت قد أمضيت سنة في حقل الإرسالية، لذا كنت أعرف أنه لا ينبغي أن أتجادل مع الله. حسنا، أنت تريد أن تشفي المرضى اليوم، لذا أمضيت 20 دقيقة بعد ذلك وأنا أعظ نفسي. وفتحت على عبرانيين إصحاح 11 وتكلمت عن الإيمان الذي هو الإيقان بأمور لا ترى، هو الثقة وكل ذلك، من دون أن أعرف شيئا عن هذا. وإذ تقدمت لكي أتكلم قلت: تكلم إلي يسوع وقال إنه يريد أن يشفي المرضى اليوم. هل هناك من مريض بينكم؟ عندما يعلن المرء أمرا كهذا في قرية في الهند يمكنه أن يتوقع عدد كبير من الناس، لكن فرحت إذ لم أرى سوى يدا واحدة ترتفع لشخص جالس في الخلف.
وكانت ردود فعلي بالجسد تماما، لأنني بدأت أبتهج لأن المرأة التي رفعت يدها وقفت. لذا عرفت من ذلك أنها تستطيع أن تقف وأن تسمع وأن ترى. إذا كنت تتمتع بإيمان عظيم بدأت جدا، أفكر أليس حسنا كذلك؟ يا الله، شكرا لك، أنت تمنحني يا الله ألم رأس أو ألم ظهر، سيكون هذا الأمر فهذا سهلا. سهل. فدعوتها لتتقدم إلى الأمام، ونفس الفرح الذي اعتراني غادرني فجأة، لأنها حملت صبيا عمره 12 سنة كان يعاني من شلل الأطفال منذ طفولته، وأثر شلل الأطفال مدمر، لأن العظام لا تتمكن من أن تتكون بالشكل الصحيح، لأن العضلات تنقبض وتمنع العظام من النمو. وعظام هذا الصبي المسكين كانت رجلاه مكورتان تحته، وهو لم يسر في حياته قط. توجب على أمه أن تحمله إلى الأمام، وأحضرت معها فتاة صغيرة، واكتشفت أن الفتاة الصغيرة لم تتكلم في حياتها قط. أمكنها أن تسمع لكنها لم تتكلم قط. لذا وجدت نفسي وسط هذه المعمعة. ماذا كنت لتفعلين إن أعلنت أن يسوع سيشفي المرضى؟ وفي هذه الحالة سبق حسنا أن مررت ماذا بهذا سأفعل أنا الآن؟ أيضاً. فتذكرت حسنا فلنمارس الإصحاح 5 من رسالة يعقوب. رسالة يعقوب 5. فلندع الشيوخ وندهن بالزيت. فدعوت شيوخ، وكان لديهم بعض الشيوخ وبعضا من الزيت، فاجتمعنا جميعنا حول هذا الصبي ومسحنا رأسه بالزيت، جبهته بالزيت، ووضعنا الأيدي عليه وفعلنا ما كنا نعرفه، أو على الأقل فعلت أنا ما أعرفه، ولم يحدث شيء. فغضبت قليلا من الله. قلت له: يا الله، قلت لي أنك تريد أن تشفي المرضى اليوم، وأنا هنا أحاول أن أفعل هذا ولم يحدث شيء. وصلني جواب وكان على شكل معاناة. أمكنني أن أشعر بالمعاناة. متى ستتكل عليه؟ وهذا لمسني حقا. ما حدث هو أنني اعتبرته توبيخا، وكان بإمكاني أن أبتعد عن الأمر ببساطة. عندما يحاول المرء أن يفعل شيئا ويتعرض للتوبيخ، أنت لا تقوم به كما يجب، لكن كان هناك أمر ما في روحي. الروح يدعو الروح، وهذا من الناحيتين. هذا ليس بتواصل أحادي. كان الله يدعو أمرا ما في عمق روحي، ومن أعماقي نبع: ماذا عن الآن؟ هل أستطيع أن أتكل عليك الآن؟ هو يسألني متى، وينبغي أن يكون جوابي: ماذا عن الآن؟ واكتشفت أن تلك صلاة عظيمة. هل أستطيع أن أتكل عليك الآن؟ واكتشفت الأمر فورا. لم يصلي يسوع قط للمرضى، بل كان يأمر. حسنا، فجأة راودتني أفضل فكرة سمعتها من قبل، فقلت: حسنا، سبق أن فعلنا كل هذا، فلنتكل عليه وعلى قوته وقدرته ولنأمر الشفاء. لذا مشيت بعيدا عن الصبي. اعتقد الشيوخ وظنوا بأنني أغادر، والتفت وأشرت بإصبعي وقلت: قف وامشي. ولن أنسى قط ما حدث هناك. لديه عينين بنيتين كبيرتين، وقد ثبتهما علي. هو لا يفهم اللغة الإنجليزية، واكتشفت لاحقا أنه لا يفهم، لا يتكلم سوى التغلو. وانتقل أمر ما مني إليه. أعجز عن التعبير عن ذلك بالكلمات. ليس لدي أي سياق أعبر فيه.
من وجهة النظر الكتابية هناك مقاطع يقول فيها يسوع إن قوة خرجت منه. خرج مني أمر ما سحبه إيمانه، فنهض ومشى. وأنا قد نشأت في مزرعة، وقد رأيت كثير من الأحصنة عندما يقعون، عندما تلد الفرس مهرا كانت أولى خطواته دائما معاناة، لكنني رأيت رجليه حرفيا وهما تمتدان من تحته وتتجلسان، ونهض ومشى. وأردت أن أتفاخر لذا ذهبت إلى الناحية الأخرى من المسرح وقلت سر إلى هنا، وسار إلى هناك، ومع كل خطوة كان يزداد قوة. وأخيرا شعرت بالفرح العظيم، وذهبت إلى أخته وقلت تكلمي، وكانت كلمتها الأولى هاليلويا. هاليلويا. كلمتها الثانية كانت أوسانا. الآن هاليلويا كلمة عالمية تسمعونها حول العالم، لكن أوسانا مستترة بعض الشيء. أولا كلمتين قالتهما وأدركت أنا أتكلم. رأيت معالم الدهشة على وجهها. قد قلت شيئا للتو، ذلك لأن عمري 8 سنوات لم أتكلم من قبل، وقد قلت شيئا ما للتو. التفتت إلى والدتها. نعم. أما، وهي الكلمة تقال التي معناها أمي، وركضت إلى ذراعي أمها، فانفجرت تلك الكنيسة بالتهليل. فرح لا ينطق به ومجيد. انفجر ذلك المكان بالفرح، وكانت الكنيسة في فرح عظيم. وكنت في حقل الإرسالية طيلة 30 يوما، وقد رأينا بعض التحركات التي تفوق الطبيعة. رأينا أمورا مذهلة، لكن لا شيء مثل هذا غير هذا الناس. أنا في كنيسة اعتقدت أن الموجودين فيها مسيحيين، لكن لم يكونوا كذلك. كانوا نوعا ما يجربون المسيحية، وفي ذلك اليوم أرادوا أن يتعمدوا. واو. لم يتوجب علي أن أقوم بدعوة خلاصية، ولم يتوجب علي أن أفسر فحوى المعمودية. هم طالبوا في ذلك اليوم أن يعتمدوا. لذا من بين 75 من الحاضرين عمدنا 18 شخص في الكنيسة في ذلك اليوم بعد الظهر. وهذا يفسر ما حدث، لأنك دفعت في عدد من المرات. دفعت لتذهب إلى الهند، من ثم دفعت لتعظ أمام 15,000 شخص، ودفعك الله سوف أشفي الجميع. وهذا يفسر الأمر، لأننا كنا في اجتماع، وكان اجتماعي الأول معك، واعتقدت أنني سأقدم شهادة حياتي عندما دعوتني. نعم. وقلت لأحد الحاجبين امنح الميكروفون، وبينما هم يمنحونني الميكروفون قلت لي تنبئي. فصدمت. ما هذا؟ لم يحدث أن فعلت هذا أبدا في حياتي. وشعرت في قلبي بينما كنت أستلم الميكروفون، كنت أصلي في قلبي إن احتجتك أن تكلمني يوما فهو اليوم. لكن هذا ساعدني كثيرا، وهو ينفع بالفعل. هو ينفع. لأني فكرت لا يقول المرء للناس خذ الميكروفون وتنبأ، لكن الأمر بدأ كما لو أنها فراشات تخرج مني، ولم أكن أعرف أنها في حتى. وكان لدي النبوة، كان لدي موهبة كلام العلم، لكنني لم أفعل هذا فجأة إثر أمر أحدهم لي تنبئي، وكان روح القدس ينسكب. هناك أمر مذهل في هذا. يشبه الأمر فتح زجاجة، ذلك لأن كل تلك الكنوز هي في داخلكم، وهي بحاجة لأن نمنحها الفرصة لتخرج. بالنسبة إلي قد رأيت موهبة الشفاء وهي تعمل بشكل مذهل تماما. لا يمكنني أن أنسب أيا من هذا إلى نفسي. الأمر المذهل هو أن الله يريد أن يستخدم الناس. هذا صحيح. هذه هي خطته. نعم. إن أراد أن يفعل هذا بقوة السيادة حسنا، لكنه يتمجد عندما يفهم أولاده المواهب والقدرات التي أعطاها لنا جميعا، وكيف نستطيع كلنا أن نستفيد من قوة القيامة هذه نفسها. تلك القوة التي أقامت يسوع من القبر هي في داخلنا. نعم. هذا أمر كتابي، ونحن نمضي الكثير من الوقت ننكر هذا الأمر. نعم. وينبغي بنا أن ندرك ببساطة أن الحقيقة الفعلية
هي أن تلك القوة عينها متوفرة إلى جميع الذين يؤمنون. آمين. جل ما عليكم أن تفعلوه هو أن تؤمنوا من ثم تصرفوا على أساس إيمانكم هذا. لا تقولوا بالتأكيد. في فكركم إن أراد الله أن يفعل ذلك فهذا رائع، عليكم أن تعملوا بإيمانكم. نعم، عندما فعلت هذا في قلبي تذكرت إعلان نايكي رياضية: افعل الأمر ببساطة. ففعلته ببساطة، وفي كل مرة بجدية. الأمر كما لو أنه طاعة فورية، فالأمر بدأ يتحرك في داخلي منذ تلك اللحظة، وأريد أن أشكرك من أجل ذلك. حسنا، إليك أمر إضافي قد يساعدك على فهم كيفية عمل هذا الأمر. انظري إلى كلمة الله على أنها بذرة، وخرج الزارع ليزرع، وهذا المثل الرائع من إنجيل متى الإصحاح 13. عملنا هو أن نزرع تلك البذرة، نعم. أن نزرع كلمة الله هذه ونثق بأنها ستنبت. آمين. الآن هل قد ينتهي بها الأمر على أرض قاسية أو أرض فيها شوك؟ نعم، لكن أيضا على أرض جيدة، وتلك الأرض الجيدة ستنتج 30 60 100 ضعف. لذا ثقوا ببذرة نعم. كلمة الله. أي مزارع إن زرعتم ذرة ستتوقعون أن تحصدوا ذرة، إن زرعتم قمحا ستتوقعون أن تحصدوا قمحا. لذا عندما نزرع كلمة الله ينبغي أن نتوقع أن ذلك الحصاد سيأتي من تلك الكلمة. وأنا ببساطة أحذر الناس: لا تسمحوا لكلمات فمكم أن تزرع الشك وعدم الإيمان، نعم، هذا لأنكم صحيح. ستحصدون نعم. ذلك. فازرعوا الأمور الجيدة وتوقعوا حصادا عظيما. آمين آمين، هذا رائع. أنا أشعر بقوة الروح القدس وبحضور الله بشكل عظيم الآن، وأريدك أن تفعل هذا ببساطة، أن تتكلم إلى جمهورنا مهما كان ما يتكلم به الله إليك. تنبأ. حسنا، إن كنتم بحاجة إلى شفاء فلنصلي من أجل الشفاء. إن سمعتم نعم. قصة ذلك الصبي الرائع، صبي 12 سنة الذي يعاني من شلل الأطفال وقد أنجز الله معجزة معه، لا يستطيع العلم والطب أن يجعل قدميه مستقيمتين بعد أن لواهما شلل الأطفال. أو ربما نلتم تشخيصا يعجز العلم والطب عن شفائه. أحمل لكم أخبارا سارة: ملكوت السماء نعم. متوفر لكم حيثما كنتم الآن، وما عليكم فعله هو أن تمدوا يدكم وتمسكوا به. هذه أول عظة وعظها يسوع على الإطلاق: ملكوت السماوات في متناولكم، الوقت قد حان. هذا يعني أن الوقت هو الآن، والمكان هو حيثما أنتم هو في متناولكم. كل ما علينا فعله هو أن نمد أيدينا ونستلمه. فدعوني أصلي من أجلكم وكعمل إيمان، لأن الإيمان يمارس. عليكم أن تفعلوا تماما كما في ركوب الدراجة، عليكم أن تدوسوا الدواسة. الإيمان هو عمل، لذا في فعل إيمان ضعوا يدكم على تلك المنطقة في جسدكم التي بحاجة للشفاء، وسنصلي بشكل خاص من أجلكم. يعلم الكتاب المقدس أنه إن اتفق 2 منكم على أي أمر أنتم تلمسون ونحن نتفق. عندما يتفق 2 أو أكثر حيال أي أمر سيكون لهم من قبل أبانا الذي في السماء. هذه كلمات يسوع، ونستطيع أن نراهن عليها ونتكل عليها. فلنؤمن الآن ولنصلي. أيها الرب الإله القدير، بينما يضع الناس أيديهم على الأماكن المحتاجة إلى الشفاء في أجسادهم، نحن نتفق معهم الآن فيما يختص بتلك نعم يا رب. المنطقة من الجسد، ومعا نأمر تلك المنطقة نال الشفاء ونال السلامة. بجلدة الرب يسوع المسيح نلنا الشفاء، نحن مشفيين، ونحن ننال الشفاء باستمرار باسمه. نؤمن بذلك الآن ونقبله الآن، ونعلن الانتصار فيه باسم يسوع. ما كنتم تعجزون عن فعله سابقا أريدكم أن تقوموا به الآن. إن لم يكن بإمكانكم أن تنهضوا انهضوا، إن لم يكن بإمكانكم أن تحركوا ذراعكم فحركوا ذراعكم. إن كنتم تعانون من قصور في التنفس فخذوا نفسا عميقا وادركوا أن الرئتين قد انفتحتا كليا. الله هو إله صانع معجزات، وهو
يريد أن يصنع معجزات اليوم. جل ما علينا فعله هو أن نثق بذلك ونؤمن به. منحك آمين. الله كلمة. نعم، هناك شخص ما الآن عندما قال جوردون المسوا جسدكم كنت تمسك بكلتا يديك لأنك تعاني من التهاب المفاصل بحيث أنك تعجز عن إمساك الأمور حتى، وقد غادرك التهاب المفاصل الآن وأشكر الله على ذلك. هناك شخص آخر لديك ورم في دماغك وليس لديك المقدرة المادية، أنت من الشرق الأوسط وليس لديك المال الكافي لتذهب إلى الطبيب أو لتكمل أدويتك حتى. ورمك هذا قد اختفى الآن باسم يسوع المسيح، فابدأ بتسبيح الله من أجل شفائك. وقد أعلن لي هذا الاسم. هناك مسيحية في مصر اسمك سوزان ولديك 3 أولاد، كنت تخدمين الله بكنيستك بأمانة، لكن أولادك لم يخدموا وزواجك ينهار. يبدو كل شيء الآن كما لو أنه يتداعى، لكنك تستقبلين اختراقك الروحي الآن. يقول الله: أنا لم أترك أولادك، قد رأيت خدمتك لي، وأنا أكسر كل قيود وسلاسل عن عائلتك الآن باسم يسوع المسيح. هاليلويا. من الرائع أن أكون معك. نعم، من الرائع أن أكون برفقتك. شكرا جزيلا لتشريفنا ومباركة هذا البرنامج ومشاهدينا. هاليلويا. هاليلويا. شكرا جزيلا لانضمامكم إلينا اليوم. تحلوا بالإيمان. آمنوا آمنوا آمنوا، وأمروا ذلك المرض أن يغادركم. وإن كنتم تشعرون أن الحياة لا تستحق أن تحيوها، ربما تشعرون بفقدان الرجاء الآن فكرياً وتشعرون بالإرهاق العاطفي، لكن اسمعوا، الحياة تستحق أن نحياها إن عشتم تلك الحياة ليسوع المسيح. تحمسوا لأنكم سوف ترون الله، سوف تتقابلون معه لأنه قريب منكم. أراكم في المرة المقبلة. أبارككم باسم يسوع.